مرحبا بكم مستمعينا الكرام، وسعداء بلقياكم من جديد وفي حلقة جديدة من برنامجكم الأسبوعي مع الفلاح، اللي اعتدنا من خلاله على تقريبكم من كل القضايا الراهنة للفلاحة المغربية، واللي أصبح محطة أسبوعية للتواصل بين المهنيين والباحثين والمهتمين بالشأن الفلاحي. ففي إطار مشروع النظم المندمجة والمستدامة للإنتاج الزراعي من أجل تحسين الأمن الغذائي وظروف العيش بالمناطق البورية، نتم هذا الصباح اليوم بالمركز الجهوي للبحث الزراعي بمكناس ورشة عمل حول أرضية الابتكار والتحالفات التعليمية من أجل بلورة عمل تشاركي لتفعيل أرضية الابتكار والتحالفات التعليمية على مستوى منطقة سيس. فلتسليط هذا الضوء على هذا الموضوع استضفنا لكم أعزائي المستمعين إخواني أخواتي الفلاحة كل من السادة علي الماموني، باحث بالمركز الجهوي للبحث الزراعي بمكناس ومنسق مصلحة البحث والتنمية ومنسق هذا النشاط ديال إنشاء أرضية الابتكار. كذلك كيحضر معنا السي البحري اللي هو باحث مختص في التواصل بالمركز الجهوي للبحث الزراعي، وغادي يلتحق بنا الأستاذ بكاري الحسن اللي هو متخصص في سوسيولوجيا التنمية وكذلك باحث بنفس هذا المركز. فنذكروا بالرقم ديالنا اللي بغى يتواصل معنا ويشاركنا في هذا الموضوع هو 05 35 40 11 12. أعيد 05 35 40 11 12. غادي يرافقكم في إخراج هذه الحلقة يوسف الباز، وفي استقبال مكالمتكم شاكر تازي وهذا ميلود الخضر. غادي نشط هذه الحلقة مع الضيوف ديالنا الكرام. قبل ما ننتقلوا للموضوع ديالنا لابد أود الإشارة فقط إلى أن التساقطات المطرية اللي تسجلت خلال الأسابيع الماضية سيكون لها وقع جد إيجابي على سير الموسم الفلاحي الحالي 2014-2015 كما سبق وأفادت وزارة الفلاحة والصيد البحري مؤخرا بفضل الحجم التراكمي لمعدل هذه التساقطات اللي بلغت إلى غاية السادسة من صباح يوم ثاني دجنبر الجاري 186.4 ملم، مسجلا ارتفاع بنسبة 142% بالمقارنة مع الفترة نفسها من نفس الموسم الماضي اللي كانت 77.1 ملم. وأوضحت كذلك الوزارة في بلاغ أمس أن هذا الحجم التراكمي للتساقطات المطرية سجل ارتفاع بنسبة 76% بالمقارنة مع سنة عادية، وأن الاحتياطيات في السدود ذات الاستعمال الفلاحي ارتفعت من جهتها إلى 8.64 مليار متر مكعب مقابل 8.66 مليار متر مكعب في الفترة نفسها من الموسم الماضي، مسجلا أن النسبة الإجمالية لملء السدود لم تعرف أي تغيير بالمقارنة مع المعدل المسجل في الموسم الماضي والمتمثل في 64%. وبخصوص الزراعات الربيعية فالظروف المناخية إيجابية بالخصوص بالنسبة للزراعات المبكرة، وغادي تخلق سياق ملائم لتسريع زراعة الحبوب الشبه المتأخرة، وأن الزراعات الكلائية كذلك غادي تستفيد أيضا من التساقطات المطرية اللي تسجلت مؤخرا خاصة في المناطق المسقية، مما غادي يضمن إن شاء الله تعالى ارتفاع في إنتاج الكلاء للمواشي. إذا كذلك عرفنا الجميع بأنه هذه التساقطات المطرية هي خلفت واحد الأضرار جد مهمة، وبهذه المناسبة كنتقدموا بأحر التعازي كاع الناس اللي هما توفوا في إطار ضحايا الفيضانات، وكذلك نتضامن مع جميع الفلاحة والقرويين اللي حصلت لهم أضرار جراء هذا المصاب هذا. فاحنا دائما نتضامن مع الفلاحة ديالنا والقرويين ديالنا في كل محطتنا. السي علي الماموني، اكيد بانه هذه البرامج هي داخله في اطار سلاسل ديال البرامج الكثيره والكثيره جدا اللي كيقوم بها البحث الزراعي. وحنا منذ نشاه هذا البرنامج فلاح يعني وقعنا واحد العقد معنوي مع هذه المؤسسات نظرا للاهميه ديالها، ونظرا لانه لا يمكن اي تحول في تقدم ديال بلادنا من غير بدون يعني البحث الزراعي وتوظيف نتائج البحث الزراعي لفائده الفلاحه الصغار وكذلك الفلاحه ديالنا الكبار. واليوم حلقه الموضوع اليوم الاجتماع ديالكم هو صب في اطار تنميه هذه المناطق هي اللي هي بوريه، واللي يعني خصات ضمن الاهداف ديالها هذه الفلاحه اللي عندهم شويه ديال الهشاشه وهذه المناطق اللي هي مستهدفه. اذا اولا السؤال ديالنا لكم السي علي الماموني هو اولا بغينا نتعرفوا معكم على هذا البرنامج ديال النظم
المندمجة والمستدامة للإنتاج الزراعي من أجل تحسين الأمن الغذائي وظروف العيش في المناطق البورية لشمال إفريقيا والشرق الأوسط. هذا بغينا المستمعين ديالنا والفلاحات ديالنا كذلك تعرفنا بهذا هذا. إذا هذا اللي كل بغى يشارك معنا واللي يستفسر حول هاد الأهداف ديال هذا المشروع هذا اللي كيهم الساكنة القروية بالخصوص، ما عليه إلا يركب الرقم ديالنا 0535 40 11 12. تفضل سي الماموني. بسم الله الرحمن الرحيم. كنتقدم اولا بالشكر للسي ميلود الخضر والمدينه افهام اللي استضافتنا اليوم باش نبينوا هذا العمل اللي كنقوموا به في الناحيه ديال سيس، وكنشكروا كذلك كل المستمعين اللي كيتبعوا معنا هذا البرنامج. اولا بغيت نبين واحد القضيه، بان ملي كنقولوا المناطق البوريه، حيت كنعتبروا السيس منطقه بوريه لان ما كاينش عندنا سدود اللي كتسقي، اذا ماشي ان بيريمتر ايريغي، ماشي ناحيه مسقيه، ولكن هذا ما كيمنعش بان راه كنخدموا على الزراعات اللي مسقيه. غادي نبينوا هنايا نوضحوا للمستمعين ديالنا. اذا هذا المشروع كما تقدمتي السي ميلود قلتي بان هذا البرنامج يسمى النظم المندمجه والمستدامه للانتاج الزراعي من اجل تحسين الامن الغذائي. اذا الاهميه ديال هذا البرنامج هو تحسين الامن الغذائي بتحسين ظروف الفلاح الصغير. اذا تحسين ظروفه، وهذه الظروف ديالو يعني كنقولوا هو الانتاجيه ديالو والمردوديه ديالو اللي غادي تدخل، وبالتالي هذا غادي يكون عنده انعكاس على تحسين الدخل ديالو. تماما. اذا هذا البرنامج كينجزوا المعهد الوطني للبحث الزراعي بتناسق مع المركز الدولي للبحوث الزراعيه في المناطق الجافه إيكادا على صعيد المملكه. ولكن هذا ما كيعنيش بان غير المعهد الوطني للبحث الزراعي هو اللي داخل. كاين شركاء اخرين، كاين كذلك المدرسه الوطنيه، كاين المعهد الوطني للبحث، المعهد الحسن الثاني للزراعه والبيطره، كاين لونكا اللي هي المكتب الوطني للاستشاره الفلاحيه، اللي هذا العمل كنقوموا به بتناسق حميم الى جفال، اذا صح الكلمه، هو يعني تناسق كبير مع لونكا، لانها مع المكتب الوطني للاستشاره الفلاحيه، لان كنخدموا جميعا. وهذا الصباح غير باش نذكر بان هذا الصباح خلال الورشه دونك تكلمنا مع الاخوان ديال هذا المكتب الوطني للاستشاره الفلاحيه على اساس باش ندخلوا البرنامج ديالهم، وهذا البرنامج ديال هذا الانشاء ديال ارضيه الابتكار باش يكون وحده يعني يكون كل شيء داخل في هذا الاطار ديالنا. اذا هذا البرنامج كما قلنا كيتنجز. شنو هما الاهداف العامه؟ الاهداف العامه هو تشجيع نشر التكنولوجيا والابتكار وتحسين الممارسات التقنيه والغير التقنيه اللي عند المزارعين. تشجيع التنسيق العمودي والافقي والعلاقات بين الفلاحين، لان هذا كما كنتكلموا على الارضيه، ولكن كنتكلموا كذلك على كنتكلموا ذلك على التحالفات التعليميه. لان غادي نشرحوا من بعد التحالفات التعليميه شنو هي. ربما السي نور الدين يقدر يتعمق اكثر هذه القضيه ديال التحالفات. وكان كذلك تحسين الانتاجيه والقدره التنافسيه للمزارعين، الاداره السليمه لسلاسل الانتاج، الاستدامه الاقتصاديه حتى يكون الفلاح عنده واحد الاستمراريه في الانتاجيه ديالو وفي الظروف ديالو، وتحسين الوصول الى المعلومات والمعرفه. انا قلت بان المشاركين هو المعهد الوطني للبحث الزراعي، المدرسه الوطنيه للفلاحه لمكناس، المكتب الوطني للاستشاره الفلاحيه، المديريه الجهويه للفلاحه لمكناس السافلات، المديريه الاقليميه للفلاحه بمكناس والحاجب، والمبادره الوطنيه للتنميه البشريه والتنميه الاجتماعيه وكل التنظيمات المهنيه. المده ديال الانجاز فيه من 2013 حتى 2015. ومنطقه ديال التدخل هو منطقه سيس، ولكن
مكناس هي جزء من هذا. لا مكناس تنقولوا يعني مكناس سفيلات سي لو بلاطو يعني الدائره كامله الجغرافيه. مكناس سفيلات يعني سيس لا سيس هو يعني تنقولوا مكناس سيس مكناس. نعم. سي لو بلاطو سي ولكن في الاول غادي نخدموا في 3 جماعات، الجماعه ديال سيدي سليمان مول الكيفان، وجماعه عين الجمعه، وجماعه بيتين. غادي نتكلم اولا شنو هي ارضيه الابتكار. نعم. والسي نور الدين ربما يتكلم لنا هو على التحالفات التعليميه والتحليل اكثر. اذا الا بغينا نسهل، الا بغينا نبسطوا هذه الفكره ديال ارضيه الابتكار، بغينا هي يعني ارضيه معنويه وليست يعني في الارض، ولكن يعني ارضيه سيت اون بلاتفورم. نعم. يعني معنويه، واللي غادي الشكل ديال المدارس الحقليه اللي تكلمنا عليها هذيك المره هي مدارس الهواء. المدارس الحقليه مجسده. لا ماشي مجسده تماما، ماشي مجسده، لان الارضيه الابتكار غادي يعني كتعني غادي يدخلوا جميع الفعاليات يكونوا في تناسق بينهم. نعم. المزارع، الباحث، الاستشاره الفلاحيه، السياسات بما فيهم الغرفه الفلاحيه والاداره. نعم. الاداره اللي كتخص سواء الجهويه او الاقليميه، الجمعيات، التنميه البشريه، التنظيمات المهنيه بصفه عامه. يعني كل الفعاليات غادي ندخلوا في هذه الارضيه على اساس يكون تناسق بيناتهم. وفي هذا التناسق اما كتكون تجارب ميدانيه، يعني نقدروا نديروا تجربه مثلا على الحبوب ولا على البصل ولا على تجربه في الارض اللي غادي يشاركوا فيها الفلاحه والمزارعين وغيرهم. وكاين غادي يكونوا ربما لقاءات، تشاورات، يعني تكوينات بالنسبه للفلاحين على حسب المواضيع اللي غادي يهمهم، والارتكاز على التنظيمات المهنيه. يعني هذا المشروع غادي نحاولوا ما يمكن وهذا شيء مهم، هذا التنسيق اللي غادي يكون محكم بين كاع الفاعلين، باش حتى الفلاح ديالنا غيتوصل بواحد المعلومه موحده، ما يبقاش هذاك بعض المرات كيبقاو بعض المعلومات اللي كتكون كل اداره خارجه منها واحد المعلومات. غادي نتابعوا مع كاسي علي الماموني هذا التوضيح ديال هذه الارضيه ديال الابتكار الفلاحي من بعد ما نعطيو الكلمه ديالنا السي البحري اللي هو استاذ ومكلف بالتواصل. اذا السي البحري، هذا الموضوع بطبيعه الحال هو موضوع جد مهم، وهناك افكار جد مهمه، وهناك كذلك اهداف مهمه. وكيف ما تفضل السي الماموني وقال انه غادي يتوجه هذا الموضوع بالنسبه للمناطق البوريه، وفاش كنقول البوريه هي هناك كذلك جزء من المسقي، ولكن اللي كيهمنا هو انه شكون اللي غادي يستافد هو ذاك الفلاح البسيط، يعني اللي كيشكل واحد اعتقد اللي جزء كبير كيشكل في اطار الدعامه الثانيه من مخطط المغرب الاخضر. فعلى هذا المستوى ديال هاد التحالفات التعليميه كان ممكن توضع الفلاحه ديالنا في الصوره الاستاذ البحري. شكرا استاذ الخضر، شكرا على الاستضافه. في الحقيقه يعني العمليه ديال التعلم او ديال الابتكار في المجال الفلاحي هي عمليه اللي معقده. يعني كيكون من السهل القول بان هناك واحد التفاعل عمودي بين المتدخلين في المجال الفلاحي، القائل بان البحث او الباحثين كينتجوا الابتكارات الفلاحيه وتنتجوا المعلومات الفلاحيه الجديده، وبان المرشدين او المستشارين الفلاحيين كينقلوها للمزارعين والمزارعين كينفذوا. كيبان لي هذا شكل كاريكاتوري اللي يعني ما كيوصلش لشي تقدم في عمليه ديال التعلم وعمليه ديال الابتكار على مستوى القطاع الفلاحي. يعني من هذا في اطار المراجعه ديال هذا يعني التفاعل العمودي، فين جات يعني افكار جديده وطرق جديده للاشتغال المشترك بين المؤسسات ديال البحث والتنميه والاستشاره الفلاحيه والفلاحين من جهه اخرى. من بين هذه الطرق ديال الاشتغال كيف ما تكلمتوا سي الخضر، كاين المدارس الحقليه مثلا اللي هي شكل متقدم تتم فيه التفاعل اكثر بشكل يعني افقي بين المتدخلين.
وكاين الشكل ديال ارضيات الابتكار اللي هي مجال الاشتغال بشكل يعني اكثر افقيه، ليس من ناحيه التفاعل فقط بين المتدخلين، ولكن ايضا من ناحيه تحديد الاحتياجات، تحديد الفرص والاجابه حتى على التحديات المطروحه. لان الابتكار ولا المعلومات تقدر تكون عند الفلاح، لان اول باحث هو الفلاح. يقدر تكون عند المستشار الفلاحي اللي هو ايضا رجل ميداني مختبر عنده يومي كيعيش فيه. اكيد كيعيش فيه اكثر من الباحثين واكثر. يعني الفلاح كتكون مهنه ابا عن جد، ويعني معارف تتوارث ابا عن جد، وكيطورها كل شخص وفق المقدورات ديالو وفق المحيط اللي كيشتغل فيه. وبالتالي هذه ثروه لا يمكن التناسي ديالها والتغاضي عليها في عمليه ديال التطوير ديال الممارسات الزراعيه. ضروري نرجعوا للمعارف الموجوده عند الفلاح، الموجوده عند المرشد الزراعي او المستشار الفلاحي، الموجوده عند المتدخلين الاخرين. كنعرفوا بان الفلاحه مثلا من الناحيه ديال الدواء ولا كيمشيو ياخذوا الاستشاره من عند البائع ديال المنتوجات الفلاحيه. من الناحيه ديال استعمال البذور ياخذوا الاستشاره من عند السوناكوس الى اخره. يعني كاين عدد ديال المتدخلين، والاستثمار المعارف ديال هاد المتدخلين ككل ممكن يعطينا يعني فرص، ويعطينا واحد المنجم كبير ديال المعلومات لاستغلالو باش نجاوبوا على تحديات اللي هي يوميه اللي كتطور. يعني تحدي ليس تحدي تقليدي ديال مثلا المرض او ديال الانتاجيه او لا، فممكن يكون تحدي ديال السوق. وهذا تحدي مثلا اليوم تيتعرف خصوصا في المنطقه ديالنا فين كاين وفره ديال الانتاج في مجموعه ديال المنتوجات، والتسويق ديالها كيطرح اشكالات. فهذا تحدي اللي اليوم مطروح بحده، والجواب عليه ما كاينش عند طرف من دون الاخر. ضروري تضافر الجهود، تضافر الجهود بشكل تنظيمي، بشكل تحالفات اللي تضمن عمليه ديال التعلم مستمر في اطار مؤسس، لان ممكن يضمن لنا التطور وتطوير العمل هو المأسسه ديال الاشتغال. وفي هذا الاطار كتجي الفكره ديال التحالفات التعليميه اللي هي تحالفات اكثر منها ممنهجه. يعني بغينا نمشيو للاشكال ديال الاشتغال الممنهج، واللي المهم فيه هو انتاج المعلومه الجيده والتثمين ديالها والنقل ديالها والنشر ديالها. نعم، شكرا استاذ بحري على هذه المعلومه القيمه والتوضيح كذلك بالنسبه لهذه الطريقه. اعتقد هي طريقه جديده باش يمكن يعني هذيك المعلومه اللي غنعطيو للفلاحه على حسب باش نبسطوا اكثر الفلاح ديالنا باش يتبع معنا. هذه المعلومه غادي يكون يعني واحد النوع من التحالف باش يمكن لنا نوظفوها مباشره للفلاح، وحتى الفلاح ما يبقاش يعني عنده بزاف ديال يعني المحاورين ولا المخاطبين تم توظيفها بشكل يعني واحد غادي توصلوا المعلومه. خصوصا تكلمت على نقطه اساسيه استاذ البحري، انه الفلاح ديالنا الصغير فاش كيمشي لعند الناس اللي غيشري عندهم الدواء ولا الزريعه، بعض المرات كاين شي ناس سامحهم الله اللي كيخصو يبيع، ما كيبنيش ديك الاستشاره على اسس علميه سليمه. وفي لهذا هذا شيء مهم نتمناوه اللي غادي يخرج للوجود ويستافدوا فيه الفلاحه ديالنا. مرحبا بك سي بكاري الحسن، اللي نذكر الساده المستمعين بانك باحث سوسيولوجيا التنميه بالمركز الجهوي للبحث الزراعي بمكناس. هذا الموضوع اللي هو كنناقشوه هو جد مهم، اكيد جد مهم، وغادي نناقشوا معك الشق اللي غادي يهمك في مجال هذا سوسيولوجيا التنميه، ولكن في الشق اللي يهم هذا الموضوع ديالنا، ولكن من بعد هذا الفاصل. مرحبا بكم من جديد اخواني اخواتي الفلاحه في برنامجكم مع الفلاح. فاللي بغى يشارك معنا في هذا البرنامج ما عليه يركب الرقم ديالنا 05 35 40 11 12 واستفساركم حول موضوع حلقه اليوم. كما يمكن المستمعين ديالنا اللي فاتوا هذه الحلقه يتواصلوا معنا او يزوروا الموقع ديالنا www.falah.tv www.fa2zah.tv للاطلاع على كل جديد ديال البرامج الفلاحيه صوت وصوره ايضا باش يتبعوا معنا. وهناك كذلك بحوث مهمه اللي هي موضوع رهن الاشاره ديالكم اخواني اخواتي الفلاحه، وكذلك الطلبه ديالنا اللي كيتواجدوا في المعاهد ديال المتخصصين، وكذلك الطلبه ديالنا وكل
المؤسسات التعليميه الفلاحيه. اذا مرحبا بك من جديد سي بكري الحسن. والموضوع ديالنا هو السؤال ديالنا اللي غنطرحه لكم هو المزيد من التوضيح حول التحالفات التعليميه باش لتعزيز هذه الابتكارات ديال سلاسل الانتاج. هناك كذلك يعني تعزيز القدرات، تحسين الممارسات اللي تكلم عليها السي الماموني. فنزيدوا نبسطوا اكثر هذا المشروع، الفائده ديال من وكيفاش غادي يستافدوا منه هاد الفلاحه ديالنا. شكرا سي الخضر، كنشكركم على الاستضافه. غادي نحاول نوضح اكثر هاد المصطلحات اللي كنخدموا عليهم، حيت كما ذكر السي بحري الاشكال اللي مطروح على مستوى البحث بانه النتائج ما كتوصلش دائما للمستوى الكافي تماما لواحد العدد ديال الفئات ديال الفلاحين. حنا كنحاولوا نشتغلوا على منهجيه جديده اللي كتحاول تجمع ما بين جميع الشركاء باش يكون موضوع التعاون هو التحالفات التعليميه. كنعرفوا مثلا بان في العالم القروي كاين واحد العدد ديال الامور اللي كيشتغلوا على الفلاحه والفلاحات مجموعين. الفكره اللي مطروحه كيفاش نوصلوا عن طريق هذا المشروع الى تحالفات تعليميه باش ربما الجميع يمكن يستافد. وفي اطار هذه المنهجيه اللي هو يمكن مهم بانه البحث ماشي هو المصدر الوحيد للابتكار، بانه في هذا الاطار كل واحد عنده الكلمه ديالو اللي يقدر يقول، وكل واحد يقدر يستافد من الاخر تماما. وبالتالي يعني مساله عمليه انه واحد العدد ديال الشركاء كيقرروا شنو هو الموضوع اللي كيهمهم، وكنحاولوا نشوفوا شنو هي انجع الوسائل باش شي يتعلم من شي. هذه الفكره الاساسيه. نعم. غادي نبقى معك. واش ممكن مثلا في اطار اشراك ديال هذا الفلاح، لانه حتى الفلاح كما قال السي بحري تا هو راه مدرسه، وانا شخصيا كنعتبره مختبر لان يوميا كيتفاعل مع امور اللي يوميا هو عايش في الطبيعه، عايش في الحقل ديالو. هناك عوامل طبيعيه اللي ممكن كتغير في ذوك النتائج اللي كيعمل بها. فممكن اعتماد هاد الاقتراحات ديال الفلاحه ديالنا كنتائج ديال البحث في المستقبل ديالكم او كارضيه للاستئناس بها من اجل البحوث اللي كتقوموا بها. كنظن يعني مساله ضروريه، لانه الفلاح بحكم التجربه ربما هو يعني في مختبر يوميا. نعم. عنده نتائج، عنده معلومات، عنده، واللي مهم هي باش تتاح له الفرصه باش يقدر يتقاسم التجارب ديالو مع فلاحه اخرين، مع الباحثين، مع الناس ديال التنميه. هذا هو الاساس. نعم. وبالتالي ربما كنلاحظوا في بعض المناطق كتكون واحد الابتكارات على مستوى محلي ولكن ما كتوصلش على مستوى اوسع. نعم. وبالتالي ربما هذا المنهجيه اللي كنخدموا عليها سواء في اطار التحالفات التعليميه او في ما يسمى بارضيه الابتكار الفلاحي، بانه الجميع ممكن يساهم من اجل الوصول نعم. الى اهداف مشتركه. نعم. بطبيعه الحال من خلال تجارب اللي كل واحد راه من خلال نعم. الممارسه اليوميه ديالو. نعم. اذا شكرا سي بكاري على هذا التوضيح. غادي نرجعوا عندك السي علي الماموني ونتكلموا شويه على هذه المراحل ديال المقاربه ديال هذه الارضيات ديال الابتكار الفلاحي. فعلا مهم نذكروا الناس بهذه المراحل، لان هذه الارضيه الابتكار والتحالفات التعليميه هو بناء، كاننا نبني عماره او نبني شيء. المهم البناء اذا فيه مراحل. المرحله الاولى كانت هو التشخيص. اذا قمنا بورشات في الجماعات الثلاث اللي ذكرنا من قبل، اللي هي عين جمعه وسيدي سليمان مولود كيفان وبيتير. قمنا بورشات مع المزارعين والمستشارين الفلاحيين وكل المتدخلين باش نشخصوا الوضعيه الراهنه. وهذا التشخيص كيعطينا عطانا واحد يعني تنظيم هاد المشاكل المطروحه والبرامج الموضوعه حتى والعوائق والاكراهات اللي كاينه يعني رتبناها حتى نعرف تكون عندكم واحد الرؤيه واضحه على المواضيع اللي غتشتغلوا عليها. نعم. ومن بعد درنا ورشه باش
باش عاود اكدنا مع الممثلين ديال المزارعين والمستشارين الفلاحيين الى اخره، اكدنا هذا الترتيب، تاكد على اساس ان راه داك الشيء اللي درنا في الاول هو اللي باش غادي نخدموا مزيان. اذا واليوم الورشه الثالثه وصلنا لوضع خطط العمل في الميدان. اذا اليوم مع المزارعين ومع المستشارين ومع كل المتدخلين اللي حضروا معنا اليوم وصلنا باش نحطوا خطه العمل باش اللي غادي نبداو بها في هذه السنه القادمه. نعم. خرجنا اليوم بان خص التنظيمات الفلاحيه، التنظيمات المهنيه خصها الدعم باش تولي اكثر نجاعه واكثر فاعليه. وإلا كان فيه حاجه لخلق بعض التنظيمات الجديده او مساعده المزارعين ليتنظموا اكثر. وعاد هاد التنظيمات يعني هذا العمل اللي غادي يكون في البدايه لمساعده او لتقويه هذه التنظيمات المهنيه، غادي يبدا عمل ميداني اللي هو في الواقع كاين واحد العمل اللي كيقوموا به، لان كاين انشطه اخرى في هذا المشروع اللي الاخوان اللي كيخدموا على القطنيات او القطاني السلسله كلها بالتعاون مع لا فونداسيون مع الفونداسيون او سي بي، المؤسسه ديال المكتب الشريف للفوسفات. كاين اخوان اللي كيعملوا على محاربه الافات اللي كيتعرض لها زراعه الحبوب. كاين الاخوان اللي كيخدموا على يعني تسيير ماء السقي ولا سيما في الاستعمال ديالو، الترشيد ديالو، الاقتصاد ديالو. نعم. وكاين اخوان اخرين اللي كيخدموا على مدى لو جون، يعني النوع الاجتماعي اللي باش يشوفوا الدور ديال المراه في هذا الميدان ديال الفلاحه. هادو كلهم راهم داخلين في هذه الارضيه ديال الابتكار. نعم. ولكن فكرنا باش نزيدوا يعني مثلا في سلسله البصل باش يكون فيه عمل على سلسله البصل، على سلسله البطاطس، وعلى سلسله سلسله القطاني. اذا هادو تقريبا السلاسل اللي غادي تعطيهم اهميه في هذا الاول، لان ما يعني تم الاختيار ديال تم هذا الاختيار ديال السلاسل. ولكن من بعد مواضيع هذا لا من بعد غادي يكون على حسب يعني الموارد البشريه او يعني لي كومبيتونس اللي عندنا. مثلا علاش غادي نخدموا بالضبط؟ لان باش نديروا تجربه خص لابد يكون السيد اللي غادي يقوم بالتجربه يكون عالم بما يقوم. اذا ربما غادي نتوجهوا في الاول بتشارك مع المكتب الشريف للفوسفات لاجراء مثلا تجارب حول تسميد البطاطس والبصل. غادي يكون ربما عمل كذلك على قضيه السقي ممكن على السقي لان التنظيم السقي راه كاين السيد اللي كيقوم بعمل ديال تنظيم مع السقي. ولكن ربما نعطيو اهميه للاحتياجات المائيه لهذه الزراعه البصل والبطاطس، لانها الان كنعرفوا بان الماء ولا يعني ماده قليله نادره شيئا يعني ولا كل ماده حيويه ونادره تماما. اذا ربما غادي نعطيو اهميه الاحتياجات من الماء لهذه الزراعتين، لان الفلاح بطبيعه الحال ما كيعبرش شحال كيعطي، وما كيعرفش الاوقات اللي مهمه فين يعطي الماء او لا ما يعطيش. وتيكون عندنا واحد النوع ديال الاتجاه نحو اعطاء اكثر مما تحتاجه الزراعه. نعم. وهذا بعض الاحيان ربما كيضيع تقريبا 50% ديال تيضيع. وعاد ربما غتكون يعني المجهود غادي يمشي عاود للتحول من
السقي الانسيابي والربط الى السقي الموضعي. مثلا. وهذه لابد ما غتكون ربما المديريه الجهويه او المديريه الاقليميه غادي تقوم بواحد الدراسه لكيفيه وضع هذا البيريمتر ديال البيتين باش يقدر يكون مسقي كله تقريبا بالتنقيط. هذه بون دراسه اللي غادي تكون لان ماشي سهل ملي كيكون ماء جاي من العين ومشترك وعنده واحد العدد السوايع. اذا ولا بغينا ندوزو للسقي بالتنقيط راه تيخصو لابد يدوز من خزانات او لا من خزانات ديال الماء قبل ما يكون احواض مائيه كبيره. والتقسيم ديال الاراضي اللي ربما تلقى واحد الفلاح عنده 4 ولا 5 القسمات مفرقين ماشي مجموعين. اذا هذه الدراسه ربما غتمشي تشوف الامكانيه ديال التحول ديال الناحيه كلها للماء للسقي بالتنقيط. نعم، شكرا سي علي الماموني. غادي نرجع عندك استاذ الحري. في الحقيقه يعني منذ يعني الانطلاقه ديال مخطط المغرب الاخضر وكل شيء حاليا تقريبا هناك تعبئه شامله من اجل جعل الفلاح ديال الناس باش ينخرط بقوه في هذا المخطط، نظرا اللي اصبحت عند الفلاحه ديالنا واحد الرؤيه واضحه باش كل واحد يتبع يعني يعني التخصص ديالو والاهتمام ديالو في مجال سلاسل الانتاج. انا فقط بغيت نطرح لك سؤال اللي هو التدخل ديال السي الماموني حالني باش نطرح هذا السؤال على التنظيمات المهنيه. التنظيمات المهنيه والمغرب الحمد لله اليوم اصبح كيتنظم في اطار يعني فيدراليات بين المهنيه اللي كتجمع السلسله من المنتج حتى المحول حتى المصنع حتى البائع، وهذا اول مره كيدار في المغرب. وهذا الشيء ربما هذا التحول يعني على مستوى التشريع مثلا، التحول على مستوى التنظيمات المهنيه، هناك بعض العوائق اللي مازال ما كتشتغلش هذه الفيدراليات بشكل يعني اللي هو او الوتيره اللي مطلوبه. فهذه الاشكاليه ديال الانخراط ديال الفلاحه ديالنا في هذه المنظومه وانتم كباحثين في التواصل شنو ما ردوها الى ماذا؟ هذا جواب غادي ناخذه من عندك استاذ بحري من بعد ما نحروا هذه المكالمه. الو، السلام عليكم. مرحبا بك لالا. مرحبا بك مرحبا بك. اذا كان ممكن ترفعي شويه في الصوت ديالك نسمعوك ويسمعوك الباحثين. ما يكون بس عندك. مشي الاخ هي كريمه. مني اش من المدينه انتم كريمه؟ منين؟ من وجده. مرحبا بك مرحبا بك، ومن خلال كنوجهوا التحيه لكاع السكان مدينه وجده واقليم وجده. بارك الله فيك لاله. نود شيئا من التشجيع والمبسط للفلاحين الصغار ومن كيفية الوصول للمعلومة بشكل مبسط للفلاحين. فعلا سؤال وجيه. شنو هي نوعية الأرض اللي يعني اللي كيوضع ليها يعني ديال الابتكار. نعم. إذا رسالة واصلة لكم أخت كريمة. شكرا بزاف كريمة على التواصل ديالك معنا والتفاعل ديالك معنا في البرنامج. كنذكروا فقط بالرقم ديالنا 05 35 40 11 12. أعتقد باش يعني نزولا عند الرغبة ديال الأخت كريمة واحتراما أول تواصل نسائي معنا في البرنامج، أخت كريمة أعتقد إذا سمعتي شي واحد فيكم يعطيو الجواب أنك تبحث على كيفاش نوصلوا هذه المعلومة اللي كنهضروا عليهم ونضيفوها بطريقة سهلة. أحد تفضل اسماعيل. شكرا سي الخضر، شكرا السيدة اللي كتدفعنا أن نحققوا التواصل ديالنا، يعني ندققوه، لأن هذا اشكال ديال الباحثين. اشكال ديال الباحثين انه كيتكلموا بمصطلحات علميه وبشكل اكاديمي، وحنا اليوم في اذاعه اذا نوعد الاخت كريمه اننا نبذلوا مجهود اكبر. اللي نقدر نقول يعني ببساطه ان الاشكال اللي كيتعالج من خلال هذا العمل ديال البحث، لانه هو عمل ديال البحث في اخر المطاف، هو كيفاش نطوروا الاشتغال المشترك ما بين البحث
والتنميه والفلاح باش المعلومات توصل للفلاح بشكل افضل. نعم. علاش؟ لان كيف ما قال الاخ الحسن قبيله الناس كيعاتبوا علينا حنا في البحث بان عندنا معلومات وعندنا تقنيات جديده ولكن ما كتوصلش للفلاح. نعم. دونك حنا كنحاولوا ديما نجددوا الاشكال ديال الاشتغال لان الواقع كيتجدد وكيتطور بشكل كبير. ونشتغلوا بطريقه وحده ماشي مفيد. اذا كنحاولوا نجددوا وننوعوا وهذا الشكل اللي هو اليوم راه في قيد التجربه. نعم. وفي حاله انه حقق نجاحات وان شاء الله غيحقق نجاحات لانه هذا ماشي عندنا غير في المغرب بل وهذه اشاره باش نذكروا بها بان هذه الدراسه وهذا المشروع كيدار بشراكه مع المركز الدولي للبحوث في المناطق الجافه إيكاردا. نتوقفوا عند إيكاردا بعد ما نحرروا هذه المكالمه استاذ ونرجعوا عندك. الو السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمه الله. مرحبا بك سيدي، الاسم كريم والمدينه؟ محمد هواري. محمد منين؟ زاكورة. مرحبا بسي محمد، انت حاليا راك في زاكورة؟ نعم سيدي. وكتبعنا اعتقد عبر النت ياك، عبر الانترنت؟ نعم. سيدي تبارك الله عليك السي محمد. قبل ما تدخل العفا خويا كي داير الاجواء تما في زاكورة؟ الامطار كيفاش؟ الحمد لله استقرت الامور؟ اللهم لك الحمد لله، حمدنا الله سبحانه الله وعمرنا ما شفنا الخير اللي اعطانا الله هذا العام، الحمد لله اللهم لك الحمد. نعم ونتمناو ان شاء الله هاد الامطار تكون عندها واحد الواقع ايجابي رغم كما قلنا في المقدمه ديالنا بعض الاضرار، ولكن الله يخلف الشقه ديال الفلاحه ديالنا. امين رب العالمين اخويا الله يجزيك شكرا. تفضل السي محمد. نعم سيدي، قلت لك كنهضر لك سيدي على هادشي ديال الفلاحه، قلت لك خصنا سميتو بزاف ديال الناس اللي دار الكريدي تلكات الناس 100% نعم. في العام اللي فات. نعم، هذا بالنسبه للقروض. بالقروض. وقت الناس عندها كريدي بزاف. ودرنا ندير هادشي الفلاح العام اللي فات السوق ما دار لنا والو وبزاف الزريعه اللي خدينا هذا العام اللي فات. نعم. نعم. وبقات عندنا كريديات بزاف. نعم. كان المشكل ديال التسويق السي محمد ياك؟ كان التسويق بزاف. كان مشكل ديال التسويق تماما. بزاف كاع 100% كان. نعم. والزريعه اكثر. الزريعه شنو المشكل ديالها السي محمد؟ شنو كانت غاليه؟ خدينا الزراعه ديال هذا العام ما عطاتناش الانتاج. الزريعه ما عطاتناش الانتاج نهائيا. هذه ديال الدلاح ياك اللي كتكلم عليها. نعم سيدي. نعم. باقي شي اضافه اخرى السي محمد؟ الاضافه هي اللي قلت لك ديال القروض، دابا حبسونا فاش كل ما جاب الله الامطار حبسونا، قالوا ما بقاش تجروا. نعم. الطاقه بزاف من المواد وهذه وحبسونا. نعم. الكريديات باقيين علينا اصلا، باقيين مخلصينها مبروك وباقيين واحدين عن الناس. نعم. هذا اللي كنهضر عليه. نعم. شكرا السي محمد. شكرا. حنا كنتقاسموا معكم هذه المحن اللي كيعيشها الفلاح ديالنا، وكذلك دائما هو الفلاح كيتعامل مع الطقس، كيتعامل مع الارض، كيتعامل مع معطيات اللي كتغير تقريبا في النهار، وهذا اشكاليه. فقط هذا الموضوع من السؤال ديال السي محمد هو كيتوجه للزريعه ديال الفلاح، لانه هذا ربما الا كان شي توضيح، الا ما كان شي غنحاولوا بعض الباحثين اللي هما في هذا المجال يقدر يجاوبوا السي محمد. سلاموني ممكن اللي يمكن نقولوا لان يعني ماشي اختصاصنا ديال ولكن غير باش بالنسبه للجواب للسي محمد على الكريدي، هذاك المشكله اللي نعم هذاك الاشكاليه ديال، ولكن هاد الارضيه ديال الابتكار اللي كنتكلموا عليها اليوم ربما غادي تحاول من بين الاجابه عليها هو تحيد بحال هذا النوع ديال المشاكل. نعم. لان ملي كيكونوا الناس منظمين وكاين حضور ديال البحث وحضور ديال الاستشاره الفلاحيه وحضور ديال كل الفاعلين، تكون واحد العلاقه، واحد النوع ديال المناقشه والاتفاق، وتيمكن ما نطيحوش مثلا في هذا المشكل ديال ان كل شيء كيدير الفلاح في عام واحد وتيطيح الثمن في سميتو. تيمكن هذا التنظيم يمكن نتفقوا بيناتنا باش هذا الا دار الدلاح هذا العام هذا يدير حاجه اخرى، هذا يدير حاجه باش يكون واحد، باش ما نوقعوش في هذه المشاكل ديال التسويق، لان ملي تكون الكثره راه مشكل. تمام. شكرا. نتابعوا معك استاذ الحري، نتابعوا معك لانه كانت الاخت كريمه طلبت يعني في صميم الموضوع، هي طلبت التدقيق والتفصيل ديال المعلومه، كلنا كنهضروا على هذا الموضوع. هادشي اللي بغيت نقول ان الشغل الشاغل ديالنا في المعهد الوطني للبحث الزراعي هو كيفاش نوجدوا طرق يعني عمليه وفعاله وناجعه
باش نقلوا المعلومات اللي كاينه ديال والنتائج ديال البحث للفلاحه. اذا من ضمن الطرق اللي كنشتغلوا بها هذه الارضيه ديال الابتكار الفلاحي. شنو هي ارضيه الابتكار الفلاحي؟ فقط بكل بساطه نقدروا نسميوها هي واحد البلاصه فين ممكن كيتلاقاو الناس الفلاحه والمؤسسات اللي كيخدموا معاهم على الفلاحه باش يحددوا مشاكل اللي كاينه في هذاك المجال، في ديك البلاصه، في ذاك المجال الجغرافي اللي هو جماعه قرويه او اقل من جماعه قرويه، ويقترحوا له حلول هما بنفسهم. نعم. الا كانت الحلول كتحتاج البحث، البحث هو كيمشي يتكلف باش يشتغل عليها. كانت الحلول كتحتاج حوايج اخرى، المتدخلين الاخرين كيجاوبوا عليها انيا. نعم. اذا بكل بساطه الطريقه هي هذه. نعم. هي كيخصها تدريب. نعم. تدريب ديال جميع الفاعلين. علاش؟ لان فاش كيجي الباحث ولا كيجي المرشد الزراعي كيعتبر بان الفلاح خصو غير يسمع له يتصنت له. تماما. وفاش كيجي الفلاح عاوتاني تيقول هاد الناس ما عندهم، ما يقولوا لي ما عندهم، ما يجيبوا لي ما غاديش نتصنت لهم. ياك ما جبتوا لا زريعه، ما جبتوا لا اعانه، اش جايين تقولوا لي الهضره؟ انا كنعرف اش كاين. اذا باش نتجاوزوا هاد الاشكالات ونقدروا نتعاونوا من اجل المصلحه ديال بلادنا والمصلحه ديال فلاحتنا، هذه واحد الطريقه اللي تنجلسوا شويه تنقولوا شنو هما المشكل اللي كاين. نعم. نحطوا اي سلسله، اي انتاج، شنو المشكل اللي فيه، اش ممكن انت دير، اش ممكن انا ندير، واش ممكن الفلاح يدير باش نقدروا نعالجوا هذا الاشكال. نعم. هذا بكل بساطه. من ناحيه ديال التنظيم، السؤال اللي سولتيني قبيله استاذ الخضر، هذه من بين الاشكالات الكبيره ديال الفلاحه ديالنا. يتصوروا معايا الاخوان المستمعين، الاخوات المستمعات، بان العدد ديال الباحثين في المغرب قليل جدا، محسوب على يعني بالعشرات. العدد ديال المستشارين الفلاحيين نفس الشيء. وما يمكنش ان لا البحث لا الاستشاره الفلاحيه يتصلوا بكل فلاح على حده. فإلا ما قدروش الفلاحه يتنظموا، راه النقل ديال المعلومات عمليه شبه مستحيله. والتنظيم هو الدرجه الاولى باش الناس ينسقوا بيناتهم على مصلحتهم، وباش المؤسسات اللي كتشتغل معهم بالند للند. يعني كيشتغلوا هما بحال، ماشي الفلاح في موقع ضعف ولا المؤسسات الاخرى في موقع قوه، لا، كتجلسوا جمعيه ديال المنتجين، او جمعيه ديال السقي، او جمعيه ديال اللي تدار، او تعاونيه اللي دارت على اي حاجه في الفلاحه، وكتهضر مع المؤسسات اللي كتدخل في الفلاحه، كانت بحث ولا كانت تنميه ولا كانت استشاره، وكتطالب بانها توصل بالمعلومات او توصل بالدعم. اذا بدون تنظيم العمل لا ديالنا ولا ديال المؤسسات الاخرى كيصعب جدا. وهذاك علاش وزاره الفلاحه كتوضع هذا يعني التشجيع ديال الهيكله وديال التنظيم ديال الفلاحين على راس الاولويات اللي الاشتغال عليها، خصوصا النموذج ديال التجميع اللي اعتقد اكيد نموذج رائع، ولكن مع الاسف اكيد وكنتمناو ان يعني نتقدموا في هذا المجال. وحتى هذه الارضيه اليوم اللي كنشتغلوا عليها، الارضيه ديال الابتكار الفلاحي، اليوم كنا مع الفلاحه ديال الجماعات ديال بيطيط وسيدي سليمان والكيفان وعين جمعه، والاشكال اللي خرج، يعني المشكله الاولى اللي طرحت هي اشكال ديال التنظيم، وكيفاش ممكن نساعدوهم باش يتنظموا ويتهيكلوا وينظموا علاقتهم مع البحث، مع التنميه، ومع المتدخلين الاخرين في اطار ديال التفاعل المشترك. نعم. اذا الحث ديال الفلاحه على التنظيمات هذا امر يعني واجب علينا جميعا، ولكن كذلك حتى الفلاحه ديالنا كنتمناو بانه نتيقوا في بعضياتنا كاملين اولا، ونخلقوا هذا الجو الملائم ديال العمل. واكيد بانه راحنا تنقول دائما يد الله مع الجماعه، والجماعه مهمه، لا في المعلومه اللي غادي يكون عند حتى الاداره. انتم كباحثين ربما اذا كان عندكم مخاطب وحيد راه غادي تكون ان شاء الله تعالى نقل المعلومه السلس، والمحاور غادي يكون هو يلقى نفسه. اذا فاصل وسنواصل معكم بقيه البرنامج اعزائي المستمعين، فابقوا معنا.